السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ ام عبد الوهاب. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم جيت نطلع عليكم بهذه الوصفه، فيديو خفيفه ليه درت فيها كغاتان شباب بزاف، ما فيه اللحم ما فيه صوالح بزاف، فيه غير الشوفلور والبطاطا. المهم كما شفتوا كنت قاليه البطاطا دواري ستفتها في البلا تاعي، وكنت ديجا غليت الشوفلور وقليته، وهذاك اللي بقى لي تفتت، يعني قليته غير هكا بالثوم وشويه تاع لي زيبيس في المقله، ودرت هكا طبقه ثانيه فوق البطاطا. ومن بعد درت طبقه من الجبن المبشور، شروي هذاك الجبن تاع ديميل تاع بيتزا، ما يعني ماشي غالي، هذاك اقتصادي. ومن بعد نستف الحبات تاع الشوفلور تاعي اللي كنت قليتهم هكا حبه حدا حبه فوق الفرماج كطبقه ثالثه. نديرو حبه حدا حبه، والحبه اللي تكون كبيره نقسمها على زوج. الكميه على حسب افراد العائله تاعك كيما تبغي تنقصي، تبغي تزيدي، تبغي ديري الفرماج حتى من الفوق. المهم انا بغيت ندير الجبن هكا من الداخل باش يعطينا بنه شابه في الكغاتان تاعنا. نستف كما قلت لكم الحبه تاع الشوفلور تاعي اللي قليتهم. من بعد ندير عليهم لاصوص بيشاميل. لاصوص بيشاميل انا ديجا خادمتها معاكم. درت فيها البيشاميل. باش تنجح لكم لازم نفس كميه تاع الدهان مع نفس كميه تاع الفارينه. اذا درتي مغرف كبيره تاع دهان ديري مغرف كبيره تاع فارينه. الاولى ندوبوا الدهان، ومن بعد نديروا الفارينه نخلطوا ونزيدوا عليها الحليب، وديري الجبن كيما بغيتي، قد ما كثرتي قد ما تجي شابه هذيك لاصوص بيشاميل تاعك. ندير فوق الشوفلور تاعي ونديرها طيب تحمر غير من الفوق، كلشي راه طايب عندنا، غير لاصوص بيشاميل تنشف. وها هو الكغاتان تاعي واجد قدامكم. واش نقول لكم، شوفوا واحد البنه الا ما درتوش غادي تراطو. المهم دوك نقطع لكم، هذه هي اللحظه الحاسمه تاع الكغاتان. كي ترفدي هذاك المورسو كيما هكا يبداو الصوالح يطيحوا من يا سلام. المهم ان شاء الله يا ربي كانت عجبتكم هذه الوصفه وما كنتش ثقلت عليكم، وعلى بالي بلي طولت عليكم. المهم خطره على خطره نطلع عليكم بوصفات شابين كيما هكا. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، وما تنساونيش بالدعاء، ما تنساونيش بلي جيم بلي بارطاج، وتهلاو في رواحكم. ونتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شوفوا يا درا الحطه، يا درا بنا ما تراطوهاش. السلام عليكم.